اكثر شخص يضحك؟ والله شوفوا، احنا كليتنا يجينا mood، ايام ضحك، ايام ناس تعبانه. هاي بس عندكم هذا هنا، هذا هنا. والله وينها؟ قولوا لها بيت. والله يعني هو يضحك، احنا نضحك، بس احيانا مثلا تكون مشهد جدي او شيء يعني ما اقدر اضحك فيه الصراحه، بس هو عادي باع شلون عادي عنده الموضوع، يا بريد نفوت بال mood يا بختصر يا هاي ماكو. وبكر ترى هماتين انت ترى على فكره. بكر يذبها. اي يعني. انا ذبها واروح. بكر عنده سالفه، مثلا يكون ال close علي واني مثلا هيك الا يذب لفت كلمة هيك ويك وهيك. ال close وين؟ ال close وين؟ علي. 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 انا افاجئهم بالتصوير يعني. صح. خلال التصوير اذب لهم شغله مو موجودة بالحوار فيتفاجئون بيها، فيطلع reaction حقيقي. صح.